السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم لأول مرة راح انتقد شخص معنجر إلى درجة، اللي هو مصطفى الحج. بعد روحي انت تحكي على الحشد وتحكي على قيس الخزعلي وهذا العامري، ولك انت احسن منهم، حامين عرضك وحامين شرفك. اذا مو شرفك بخندوش، ولك انت شنو؟ ظال تفتر بالعصا مالتك كل ليالي الأونس وي سي دبليو اكس واي زيت، أحرف إنجليزية وشمرها على الوادم. شنو أنت بابا راسك هالكبرى تقول باكا مال أسد متروس؟ شبيك؟ ما تستحي؟ ما تخجل؟ النوب اسمه مصطفى الحجي، ولك يا الحجي أنت أحد الحيوانات اللي صعدت بسفينة نوح، أنت بالحنة مال رمسيس موجود. تحكي صديق كذي؟ مصطفى الحجي المعنجر المدوحس، ولك والله عيب، والله هضيمة. نو فوق كل هذا يقول حشد ومدري شلون يقلب اسم هذا العامري الخايس النقس. بس شو اسوي لك؟ جسمك مربع طول الضلع في نفسه، وينك واحد هيجي راسه تقول قلوب هذا الدبل ابن المدوحس. ما يعني حتى حرام احكي عليك، وحق هذا الله حرام احكي عليك. التركيبة الكيميائية مالتك انت تعرف شنو؟ SO2 زائد افر مال ارنب ميت وسن مال فار مستشهد قبل 4 سنوات، وذيل مال مطي محكوم 4 ارهاب، وظهر مال سلحفات تمشي بمعدل 90 كيلو متر بالساعة، وخالطينهن بمسحة، وطلعت انت مصطفى الوسخنشي لين وسخ. يعني اكو انسان مثلك مو وسخ يفتر وكله وي سي وي. اي والله، بس هو مو صوتك، والله مو صوتك، صوت خليها سكتة، خليها سكتة. مصطفى انت ما بيك خير ولا تستحي، تفتر بالشارع وطالع اللعبة مالتك كل البسه هنا حفاظ، البس بجامة، لك ما تستحي مطلع العورة مالتك من فوق؟ عيب عيب. لك بابا انت حطمت المثل العراقي اللي يقول العين ما تعلى على الحاجب، لا علت ووصلت ظهرك. ابن المعنجرة، ابن المدوحس، ابن المطقطق. النوب هاي الثانية بنت المصموطة فارة حارس ما ادري شو اسمها، الاماراتيين. لا تحجون على الاماراتيين، شو عليك انتي؟ بنت المصلعكه، شو عليك انت والاماراتيين؟ مطينك الجنسية الاماراتية؟ لك والله اول مرة اشوف واحد يبيع بلده. يعني مجرد ما طلعت برا بعت بلدي، كان خلوك تلبسين حشك بشك. بابا ما تستحون انتم؟ ترى حارس ما ادري زاجل ما ادري بطويرني، والله ما اعرف شكو. مرضتونا والله مرضتونا. وملكة جمال 2014 ما ادري 2013، والله ما اعرف يا اهل الطاج. انت حواجبك تويكس، اخي تويكس هاي هنا ماديهن، وخشمك كأنه طوافه مال مبرده، وما ادري هالسوات ملكة جمال. شفتك هالعرض وينك وشفها هالكبرها؟ صديق كذب مقيتينك 40، نافخينك 40 قيت يم البنشرجي. مصطفى الحجي وي سي، ويلي لو يم شامرتك بكله الا اسوي وجهك سباي. اي والله، بس ما شقل مريض وعقله واقف، راسه مصلعك، ابن المدوحس وابن المعنجره. تحياتي.